المشكلة إنه إحنا ظروف البلد صعبة، ما في شغل بلبنان، ما في مستقبل، فبحس حالي فعلا بسجن. شو اللي ممكن إحنا نعمله لنحسن أدائنا ومستوانا؟ كانوا عم بيقولوا يا ريت ينعمل شيء له علاقة بالطبيخ. دي كل شيء طيب عندي. A group of amazing women have started their own catering company in Burj al Barajneh refugee camp in Lebanon. We're launching this Kickstarter campaign to buy a food truck. A project such as Miriam's improve our local community. بتحسي بحالك أكثر، بتحسي بقيمتك أكثر، إنك أنت عم تعطي أكثر. أول ما ولا مرة أنا طالعة متخيلة بهالوقت أنا بدي أتعلم سواقة. أبداً. التجربة هي بتعطي للواحد أمل لقدام. إحنا قدمنا كل ورقنا للنافعة على محل ما بتتسجل ال truck، بس لازم يمضيها وزير الداخلية. There are a lot of obstacles, regulations and laws regarding these people. It's unjust for them. هناك تشديد على إعطاء رخص العمل لغير اللبنانيين. وجبت لك أنا كل الأوراق. تفوتر لك إياه من عندي، بده يكون عندك معك رخصة تقدر أعطيك إياها. بضل الواحد قلقان. هول الستات متكلين على هالشي. كل لاجئ بحالة حلم، دائماً بيحلموا بالحياة الأفضل. For them, there is no plan B. Plan B is repeat plan A until it works out. بحس إنه إحنا عم نعطي صرنا طاقة إيجابية لحدا تاني غيرنا. النسوان بتقدر تجرب كل شيء، بتقدر تشتغل بأي شيء، وهلأ بالعصر اللي نحن فيه كل شيء عم تشتغل المرأة. She's giving these people hope. الإنسان لازم يكون شوي جريء وشجاع إنه يجرب. نأمل إنه تكون الحياة أفضل بالمستقبل.